رانا لهنا في حي المقاومة و toujours مع جمال les hommes. جمال، راك تشوف، الله يبارك، منور اخويا. احكي لنا على الشجر اخويا اللي في عنابه، كيفاش دايرين الشجر، واش تعطي اقتراح نتاعك؟ شوف انا واش حكيتي لي، عندك شجرات، je pense انت اللي متهلي فيهم. اه. تقدر تنعتهم لي؟ شكون هما؟ وين هما؟ هذه هذه بعدها قدامنا plus proche. ثم انت اللي طاياها مالا؟ انا اللي نقيهم، نطايهم، نحي لهم الحشيش من هنا، نجيب لهم الماء، نحي nettoyer، نجيب les sacs poubelle، على خاطر الناس يطيشوا فيه بالقراعه، يطيشوا فيه ب les gobelets، يطيش بركة عبارة عن poubelle وفرات. نطايهم ونسقيهم، نجيب لهم الماء من الحوانت من هيكاتك بالبياد نتاع السعيدة هذوكم، هاو كيما هكا نحي لهم هذا لهنا. ملا كل ليلة تعدي وت vérifier لهنا، تفاقد؟ ها oui. اولادك هذوما مالا جمال؟ كيما ن contrôler هم. لا، هذوما خاطر c'est des plantes يعيشوا، la plante هذيا تعيش حتى ل 300 ans، راك فاهم؟ تدعي لك بالخير يا جمال هذه. c'est des plantes de race. وش عيطوا لها هذه النوعية دي؟ والله ماني نسيت اسمها، مانيش عارف، فهمني. هذوما شجر تاع جمال، هذوما بوقه الشابيه. c'est des plantes de race يعيشوا حتى 300. 300 سنة. اه oui. شوف هاو الحشيش يروح في الحشيش. البلاد هذه احنا في l'Afrique ننتموا للتصحر، بلاد ناقصه مطر، وهذوما السيجر بلا على خاطر واش يجيب المطر وال courant d'air. والهواء والاكسجين. les plantes، سيجر هما اللي يجيبوا المطر ويجيبوا الريح، يجيبوا الاكسجين ويعملوا حتى الظل باه، ماش غير على هذه، على خاطر نهار خلاف كاين des familles يجيو يقعدوا، كاين وحايد عندهم les moyens باش يروحوا كيما نقولوا البلايص البحر ولا مانيش عارف ولا يروحوا، وكاين وحايد مساكن زواوله، des familles يجيبوا وليداتهم، يجيب كاش قرعه ما كاش. ما مريض بيس هذيا تقدر. ويقعد كي يكون الظل، الدنيا صيف، يقعد كاين واحد مريض، واحد يغلب، واحد ما نعرف une dame تكون enceinte ولا reste à savoir، واحد handicapé، انسان كبير، même si des jeunes كي يجيو يقعدوا ضلوا علاه، لا مش غير واحد كبير، حتى des jeunes كي يلقاو بلايص لا وضلوا كلش ما يقعدش ي reposer. ودركا ال problème هذوما، شوف المشكل تاعنا احنا دركا كاين ياسر، شوف في خاوتنا اللي يعديو يحكموا la plante اللي هنا يقص لها هذا، تحكموا هكا وماشي يريش ويجي ماشي، و la plante لا قصيتي هذا ال bout. تموت. هذا لا قصيتي ال bout هذا يموت العرف، c'est bon، ما بقاش تمشي، تكرنش هام كيما لهنا. voilà، شوف ال côté هذا، ال côté تاع الطريق، شوف كيف الماء. ايوا شوف شو محطينا الكراتن، مخبي الكراتن. شوف، معليش. شوف شو محط باش يجي يقعد عليها، شوف. شوف les bouts من هنا زيما، وشوف ال côté اللي من هنا كيف الماء. والله نحطها الكرتون هذيا صاحبي، نحاها من هنا ونحطها درك انا. حتى فوق بالك فوق البنك بركة. لا كاين شوف هي ها فوق البنك بالعقل. ما كانش نحاوهم لو يكسروهم تاع وين يطيشوا les poubelles. شوف من هنا، شوف ال côté اللي متوالي الطريق وش يديروا له، ودا يعديه وينحيه وكا وك يقصوا يرعاو ويحسبوهم سلاطه. سلاطه. ايه، يحسبوا سلايط، ومن هنا دي ما نعرف شجرة تاع سلاطه ولا ما نعرف، يحسب فيها une plante médicinale، بالك كاش ما يغز عنده une maladie، مش هذه هي la plante médicinale، ماهيش هذه. يا جمال شحال عندك شجرة الاخرى؟ شحال من وحده عندك انت لهنا؟ هذا كارتيك هذا. عندي يا عندك وحده. هذه هاي طايتهم كي غير هاي منعت. وهذه وكاينه هذه هاي تانا presque. تاني طايتها هذه. هذه من واحد تانا هاي منعت، ça va ني مطايها منحيلها من مطايه ما بربي. سما البلدية ما كاينش فرقه تاع الشجرة كيفاش. يسقيوهم، يطايوهم، ما كانش une équipe نهار كامل هما قاعدين. البلدية كاينه، لا si كاينه، بصح ما في هو كاين une équipe انا تاع البلديه. كاين une équipe تاع تكنيك ولا ما باليش، بس كاين équipe قاعدة تخلص بركة واداره وما نعرف عليهم، بس sur terrain ما كانش، ما يجيوش، ما يخدموش. normalement عندهم les camions باش يسقيوهم. يعطيك الصحه، شوف. يجيبوا les citernes، عندهم les camions techniques، عندها البلديه، عندها matériel immense لنا، بصح ما يجيبوش باش يسقيوهم وباش كذا. هذا تشوف حاجة لهنا برك vite fait لهنا، شوف لهنا واش عاملين regards لهنا. هيا هنا فهم روحك، هاي شوف واش خدمينها، شوف هذه regard. هذه ال regard باه، هذه عندها ما نعرف قداه 5 سنين ولا 6 نشوف فيها كيما نكا، وهي حتى هي même ال regard تعبت. non non non، ne touche pas. هذه السرير تاعها تعبت، غلبت مسكينه، جابوا لها سرير باش يديروا لها سرير حتى هي ترقد شويه، هي غلبت. كان سناو هي كيما تعبت، ها باش يمونتيو لها سرير ترقد حتى هي ت reposer un peu ديما ديما. سما les regards تاعنا بكل كيما هكذا، واحدة سرير، واحدة خزانه. ما باش كيما نكا. دركا كي يملاو بالكراطن والساشيات والقراع نتاع البلاستيك والبياد، تقفل تتبوش ال regard ت reposer، تعود ما تعقبش الماء. تولي الدنيا فايده لهنا. الماء اللي يجي تبعثو ت refouler، laisse-moi tranquille، laisse-moi dormir، خلي ال regard ترقد. تبقى تعقب في الماء، تعب فيها تعب فيها، يعني خلي تقفل كيما نكا مليحه، ولا ترتاح نخمو عليها. هذه تاني مش غير من السلطه، منا حنا تانا، هي مش غير من لا، كاين في البلد الولاية ولا التكنيك ولا en principe البلدية تجي، رئيس البلدية يا خويا، رئيس البلدية التي يخدم على روحه هو وال cercle تاعو، ما يخدموش على الوطن، مش مبعبلهمش بالوطن. هذا هو اي انسان اللي يوصل اول تخميمه يبدا يخمم كيفاه يبني وكيفاه يدير ال situation تاعو وكيفاه يدير الملايير وكيفاه يدير الشطوات وكيفاش كذا وكيفاش كذا، فهمني؟ ما يخموش على الوطن. على واه ما يخممش على الوطن؟ ما عندوش الرحمة وما عندوش القناعة ومش ثايق في روحه. كون جا ثايق في روحه، على خاطر الانسان كي يولي ماشو ثايق في روحه ما ينجم يثيق في حتى شيء، حتى في وطنه وفي نفسه ماشو ثايق في من يثيق. يقول لك بالك غدوه يدور الفرح بتنكيد، reste à savoir. هاني نلقى روحي لاباس، mais jamais tu seras ça va، jamais تلقى روحك لاباس، jamais. ثم هذا ما les regards جمال عنابه. كاين تمشي خاطيك وتلقى روحك لاباس. جمال، شحال من regard في عنابه؟ normalement يحسبوها شحال من regard. ما تنجمش تحسب، ما عندهاش حسابات، ما عندهاش. mais la plupart فاسدين. la plupart فاسدين، bien sûr فاسدين. اللي فات اللي فاسدين اللي فاسدين، هو كاين بالك 10% ملاح ولا. تحب تقولوا حاجة الاولاد؟ هذا الشيء اللي قاعد تشوفوا فيه في حاله كيف كيف. تحب تبان تهضر normal، فيديو يوصل حتى يا خويا، يقدر الوالي يتخلي جديد لعنابه، مرحبا به خويا، ماذا بينا او زيروهم les bornes apparemment عندنا سمانه. انا جبدني منها. قلت لك يعني vraiment قاعد هو مليح. لا صوتك بالك normal. تسمى كيما نقولوا حنا طريق aussi في حاله par rapport كي تمشي هكا، ولا كيما نقولوا حنا قصد الطريق ولا في حاله مكسره، كي يخدموا خدمة par exemple يخليو الحصحاص، يخليو كيما نقولوا حنا ما ينظفوش هذيك البلاصه، قادر واحد ملونسي moto، قادر كدا يتقلب يتشطف في اللقل وروضه، ما بالهمش كي شغل مهملين الدعوه خلاص. تشوف طريق كيفاه مكسرة في حاله. وحاجه برك هناك في الطريق في l'autoroute كي تحكم الطريق حفر على côté، على côté يركح الماء في الشتاء كي تصب النو شتاء. c'est grave، c'est grave خلاص. شحال من accident وقعت على بالك شفت؟ يركح الماء وخاصة ال pont هنا هذا اللي يطلع les Allemands، هذا قداش من مرة داروح هذا. شفت قداش من مرة les accidents وكدا يصراو فيه من الماء، من الطرق مكسره، من الحفر، في حاله الدنيا. في حاله. راك شفتي ال projet اللي خدموه كي غير في l'Olié Rose، تاع l'Olié Rose ال goudron. روح شوفوا خدموا en pas سمانه، روح شوفوا كيفاش داير. بصح عبالي خدموها. خدموها، est-ce que الخدمة هذيك est-ce que شفتها مخي؟ شفتها. شفتها. واش رايك؟ يعني مش انت bureau expertise ولكن يعني تحكي على الواد انت. لا، طلع الدخلة تاع l'Olié Rose هذه مخدموا الجودرون، شفتي l'état تاعو كيفاش مخدومة؟ لا. روح شوف معمر قعر هاشاك تلقاهم مخلصين عليها. انا حكمت انسانه بدون ذكر الاسامي هنا في واد فرشه في المشروع تاع الطرق هذه، انا حكمته à la grande idée خارج من الدار. عندها بصح. واش يكون هذا الشخص هذا؟ عنده 3 سنين، يقول مقاول كدا واللي تحت منه شويه. كيما نقولوا احنا ال projet هذا يدير ب3 ملاير، راك معايا؟ واش قال له؟ t'imagines toi لصحايبو، انا الحاجة اللي t'es pas t'imaginer بقات محيرتني. قال له لا، نخدموا بالنص برك ونضربوا النص عندنا. عرفت هالبلاد رايحة في كذا زياد. هذا مقاول عطاو له on dirait projet باش يخدم ما طريق. كيما نقولوا حنا انا وياك نطا نقولوا هذه نخدموا هذه العفسة هذه نص نص بركة ونخليوها ولا ما نعرف، او ما يخرجوا كيما نقولوا حنا secteur وما يخرجش وما يشوفش وما يفيريفيش، ما كانش رقابه. اللي كان الوالي جديد هذا القديم، استغفر الله يا ربي، هذا كان مهملها كيف كيف، لا علاقة بها. ثم دي سمعتها انت بوشر؟ سمعت هذه، سمعت هذا مقاول. هذا الدار كيما نقولوا حنا ما حكمتو à la grande rue هو صحيبو. هذا اللي يقول له on dirait. يقول له normal خلاها، معليش، دوكا انا وياك ندبروا ريسنا. يفكروا. شفت الفكير كيف الفكير داير، ها مواطن من عنابه خويا. مدينة عنابه مدينة ولات مدينة منسيه، عنابه محقوره ياسر والله العلي العظيم. عنابه راهي ولاية كانت جوهره الشرق، راح يردوها دركا مزبلة الشرق. في حاله خلاص. يتولهوا بها برك، راهي مدينة مليحه. يعني هذه الخدمة كما تحكي عن روقاره، هذه روقاره تكون هذه تشوف شتا تصب النوة، درك تشوف ما كانش من يعدي الماء. normalement خدمة شكون هذه؟ خدمة شكون هذه؟ ما هي خدمتنا احنا وخدمة الدولة، نعاونوا بعضنا كل. بصح الخدمة تاع الطرق، واحد يخدموا حاجة نظيفة. اخويا حاب تسرق، اسرق طرف وخلينا طرف. لا يسرقش اخويا، لا يسرق. يا اخويا هم السرقة، هاي السرقة هي اللي خلات هذه السرقه. هاو سيدك سمعتيه قال خارج من الدار. قسما بالله العلي العظيم. سرقه السرقة دركا كون نحيو السرقة دركا. لازم المراقبه. المراقبه بعد كون يعني مراقبين يكونوا صح، ما مش تاع رشوه. من درك عنابه تولي كيما l'Europe، كيما l'Europe ما يسرقوش، خدموا بلادهم. احنا هاك تشوف يسرق روقاره كيما تحكي باش يخدمها ويعدي الماء يمشي، هم يعديوا عليها كل المسؤولين هذه ما يشوفوها. انا في ال Pont Blanc، ال pont تاع ال Pont Blanc. ال Pont Blanc معروف، ال rond-point تاع Pont Blanc هاي ديما الحفر. هذه تاع مادي تاع la maison. normalement سامحني في ساعه، الطريق هذه لازم فيها واحد éclairage public normalement. يديروا لنا كي غير واحد accident انا شفت عليها هناك éclairage public. انا واحد 4 mois مات فيها accident هنا. C'est grave، c'est grave. لا ما يخموش على الخدمه، يخدم طرف ويخلي طرف. ياكل. الوادي جديد حسب الشوفه. الوادي يحكيوا عليه جديد اخويا، بربي ان شاء الله هو داخل مليح ويكمل مليح ان شاء الله. انا شفت عنده هيبة تاع نشاط ما نعرف. يتولهوا برك، يتوله لنا برك. هضر هضره ملاحة راك معايا، كي شغل عنده نشاط، عنده حيويه، انسان حاب يخدم، ما يفشلوهوش بركة ويتهلا في عنابه ويوقف عليها صافي. واحد وحده ما يقدرش، واحد واحد. على بالي بصح. شوف هذا وين داير. Sens interdit خويا العزيز، sens interdit. من غلط غلط. يا خويا الشلف. Sens interdit، sens interdit شلف. او غلط هذا. روح منا، روح منا اخويا العزيز. ال rond-point ولي يا بال rond-point وارجع. قلب خلفها الروقاله شفتها؟ مش على الروقاره. شفتي كيف ما قلت لك، الشعب وسي اعوج قسما يشوفها sens interdit ما ترجعش، حاب يرجع. حاب يدير كارثة. والله راح يستناو فيه التما على بالك. يا خويا ان شاء الله الوالي يخدم خدمة. انا حبيت نهضرها. قول خويا. انت انسان كيما نقولوا حنا مقاول، اعطيتك انا ال projet هذا تاع الطريق باه تخدمه، راك معايا؟ انا نخليك ما عنديش رقابه باه كيما نقولوا حنا كملتي، باه نبعث انا الرقابة تشوف est-ce que ال projet هذا كملتيه ولا لا. يا و c'est normal حال ندي انا ومش حد تحلب لي خلاص، ندي ونقص وكي تعدي. انا كنت خارج من الدار نسمع فيه قال له والله grande rue يضرب اضرب اضرب، قال له نخدموه نص نص بركة ونقسموه. راك تسمعوا ناس، هاي يا خويا الدولة normalement تسمع خويا صوتك، وهي حقيقة هذه مش كذبه. هذه يا خويا normal انا نهضرها parce que كون جاو يخدموها قد قد وترقب بها والله تحشم الطيش يعني يفو كي تلقاها فاسدة تعود حتى انت فاسد ما. هنا كاين متوسط المقاومه، الشارع المتوسطة هذه شفت البوباله ما كانش وين طيش، ما كانش sachet وين طيش. وين طيش في الطريق. شفتي كون جات البلدية مدايره وين طيش، يطيشوا الناس في الطريق، هم يطيشوا في البوباله. درك طفل صغير كي تولف وتقول له طيش في البوباله يطيش في البوباله. والله راني مصباح راني حاكم الصباح باش نطيش. كي جاك انت ما تلقاش وين راح طيشها تحطها، يجيبها حتى يقعد يحط. البلدية تخدم شوية تنظم اخويا، دير الخدمة تاع البلدية ما كانش من الاخر، الخدمة تاع البلدية ناقصه. شوف la poubelle وين شا normalement la poubelle كيما هذيك، normalement la poubelle كيما هذيك يديروا لها un portage، يديروا لها portage، يديروا زوز هاك معايا كبار حاشا خويا، ومش بلاصتها هنا normalement مضيقه الطريق في الطريق. مش بلاصتها، مش بلاصتها اصلا، مش بلاصتها. au moins يرجعوها لورا كيما نقولوا حنا، poubelle يرجعوها لورا، فهمتي كيفاه؟ ماهيش بلاصتها هذه في الطريق. poubelle كيما هكا شوف اخويا شنو وسخ وين شا عيط اصحيبي، مش كيما. الاخر مدير وهذا ما عندهم حتى معنى. شكون هذا اللي عاملهم هذا؟ ما نعرف اخويا، حابين يديو الطريق، حابين يزيدوا يملكوها. ها عبالنا هنا الباب sens interdit، ممنوع تكاري وممنوع تطلع وممنوع تاع مالي تاع الطراديش هذه وتاع مالي تاع normalement دي تاع المديرية تاع المديرية تاع ال cadastre، ما نعرف تاع ال cadastre. ها هذوما normalement ما عندهم حتى معنى. واش من النوعية دي؟ كل يجيب ورقة من البلدية ويحطها هنا. شوف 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 الخدمة، شوف شوف ما عنده حتى معنى. شوف شوف تاع la LAC هذا ما عنده حتى معنى. ما عنده هذا انسان كي شغل واحد قلبه فيه الضيق ما تقدم ليش الطريق وسي تاعي مجتمع مش حيتربى افي هذا. وين راهي على بالك يكون يجي واحد معدي لهنا اللاط بالكعبات كلها. شوفه معليش يدبلي برك، يدبلي يدبلي يدخل هنا. شوف اخويا لا يحصل روحه، هاي danger هذه normal كيف كيف ما تحطش مش بلاصتها. هاي في طريق، في طريق danger خويا، طلع حاله. هذا نخدموا خدمة خويا، نخدموا خدمة في سبيل الوطن. هزه خويا، حط عاوني لهنا، طلع حاله لهنا، خلي هاي لهنا، هاي خدمنا خدمة، هاي زيد الاخرى، هاي روح نطلعوها الاخرى، هاي على الاقل تفرغ الطريق. ربي يجيب الخير برك يا خويا. هذا نخدموا لهم اخويا، في نخدموا هنا في سبيل الوطن. هاي هز ال poubelle، هاي تلك فرغت من هنا، هاي هز معايا ال poubelle مليحة شاك، هاي هز، لكن نقدر نهزوها ولا ما قدرناش؟ نقدروا. هاي بسم الله، هاي انا هزيناها، هاي c'est bon. كنت لا ما نحطوها حتى في ال côté، ما على باليش هي حكمه l'essentiel نهربوها على الطريق برك. ها انا خدمنا خدمة على الاقل. شوف هاي طريق وساعة ما شاء الله. شوف روح عاود تصور منا خويا العزيز وشوفوا الطريق كيفاه وساعة برك. شوف هاي الطريق، هاي الطريق، هاي contrôle اخويا، هاي فرقت الطريق. شوف هاي الطريق كانت في الطريق حكم مجينيه الطريق، كانت passage كبير على بالك في الطريق. وعلاه لو سخه وين خدمة البلدية؟ وينهم تاع les poubelles الصغار هذوك با يخدموا خدمتهم؟ اللي يعطيهم كل كارطيات كل بلاصة يقول لهم نظفوا، ويني خدمتها؟ ما هي خدمتها مادية. راك تشوفها هذه arrêt de bus، هذه هذيك arrêt de bus. هذا صوروها l'arrêt de bus تاعهم كيفاش خادمين. هذا arrêt de bus، arrêt de bus normalement. وين l'arrêt de bus؟ هذاك نعرف خويا l'arrêt de bus. الشجرة ماتت هذه. هذه l'arrêt de bus normalement. واش يديروا هنا؟ اقتراح صغير خلاه هو ما عليهش plaque هذيك c'est bien. يديروا حاجة هكا كيما نقولوا حنا في الصيف في الشتاء parce que انه تصب كذا الناس تلقاهم هنا مصطفين راكشين الهيه. ها رواح نديكوفري بحال شوف، ها رواح، ها رواح، شوف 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 اخويا، هاي عبد القادر جلاوي. شوف اخويا les services تاعك، شوف اخويا، ها يعدي واحد، شوف ها منيكه صغير، شوف شوف واش يصرى، شوف منيكه صغيرة راك تشوفها. شوف هك الخدمة، شوف هك الخدمة، شوف ها، شوف ها، ابا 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 ابا، شوف لهنا حفره، حفره هديه. هاي يقول لك موقف الحافلات، هاي موقف الحافلات، هاي يا اخويا عم راسك، هاي هاك تشوف، هاي يا اخويا، ها كلش بالبيانات. ها هاي تشوف يجي غدوه واحد طفل صغير ولا مراة، هاي في عنابه لهنا حفره على بالك. شوف شوف قول لي خويا هنا normalement خدمة البلدية واش فيها؟ نلبسوا الحشيش هذا، نلبسوا الحشيش هذا ويديروا حاشاك كيما نقولوا حنا passage هكا، passage. وعلاه كي تصب النور امطار تعود تهود ما جاية في هبطه، واش دير؟ وينظفوا ال regard هذه باش يعدي الماء، تعود تبلع ال regard هذه قبل ما تروح لهي تولي ركركه تاع ماء ما عندها حتى معنى. لهي واش يديروا normalement؟ على الشتاء على الصيف يديروا امور حتى وحده هكا بيكوكا هكا، او عاملين شجرة ميته وين يجيو الناس يقعدوا لهنا، هذيك ينحيوها normalement. يديروا وحده على الناس يحكموا باش اخويا باش نعطيو l'adresse هنا باش ما نغلطوا حتى واحد. ها لهنا المجاهد خلفاوي الطاهر. ها هاي البلاصة اخويا وين rond-point تاع ال Pont Blanc، وين rond-point تاع ال Pont Blanc الكبير؟ هذا في ساه تاع direction du cadastre عنابه، مديرية مسح الاراضي هنا. على بالها كلش هنا وصاري في عنابه. ها روح لهنا تشوف العفسة. شوف هذه تاع électricité c'est grave. اصبر بعد من هنا. راني جاي دقيقة. دقيقة برك. شوف حي الشهداء. اروح خويا هنا وين cadastre هنا، شوف تاع مديرية مسح الاراضي. ها شوف هنا خويا العزيز، شوف danger خويا، شوف شوف l'éclairage public واش مدايرين. شوف شوف انا فهمني برك هنا واش معناها خطر هنا. شوف ما فهمتهاش انا المعنى تاعها هذه. قادر انسان معليش exemple برك بالك تضحك عليه، هذا انسان يجي معدي منه ويبقى يخمم يتعطر هنا يجي يتكسر فمه. وعلاه هذه فاسدة وعلاه طالعه هذه؟ هذه تاع الاراضي تاع النبا كل ثم هنا ما شافوهاش هذه. سبحان الله، يعني قدام مديرية هذيك هي اللي تغير قدام مديرية كبيرة ما قالش. هذه تقتل مزنزره كيما يدخل فيها واحد. شوفه شوف ها زنزير، ها شوف. C'est grave, c'est grave, c'est grave. تقيسوا عباك directement ال pont blanc لهنا nouvelle. يضرب لك 45 ابره على الزداد. هذا l'éclairage public aussi ناقص، ما كانش، presque ناقص. هيا خويا، مديرية مصلحة الاراضي هنا في عنابه، مشنا في بلاد اخرى، سبحان الله. عيب اخويا، والله عنابه محقوره ياسر عبالك. ثم arrêt de bus اي هذه normalement danger هذه، شوف ها. normalement يديروا لهم هنا، قلت لك arrêt de bus على النو، على السخانه، على كذا. ما كانش اخويا، تشوف. يديروا لهم. اي حفره لهنا، ها la preuve. ويريقلوا لهم الطريق منا باه البيس يعود يقاري، au moins يقفلوها هذه. يجي البيس يطيح لهنا. يخليو مسكوكه واحدة لهيه au moins ويقفلوا هذه، يخليو واحدة منه ويقفلوا هذه. هاي l'arrêt de bus شجره، ها. روح تشوف. شجرة ميته ها. شوف هذه الحفرة دي صغيرة اللي حاقرينها، قادر واحد مونسي بال moto تقتلو هذه. شوف منا خويا العزيز، شوف شوف الحفرة، شوف شوف شوف، ما فهمتش واش من بيطون يخدموا به. كلهم درع بالك. شوف كي غير واحد 2 mois مات واحد لهنا، accident لهنا كاينه dos d'âne ها. شوف شوف يا اخي، شوف شوف، c'est grave عبالك، شوف c'est grave, c'est grave. هذه عبالك قد عندها واحد 6 سنين طريق كيما 6 سنين ما خدموهاش، لا علاقة بها خلاص، مش كيما بصح 6 سنين. normalement هنا يديروا لهم feu rouge هنا، يماركيو لهم feu rouge كبير هنا. فهمتي كيفاش؟ parce que علاه هنا غير البوليسي اللي يخدم، يديروا لهم feu rouge هنا و feu rouge لهيه، فهمتيني؟ feu rouge هنا و feu rouge لهيه، باينة تسمى يعدي ولي كوبي من هنا. خدمة البلدية، خدمة النقابة، ما كان والو، يجيب ربي. ثم نهار كامل في البيراوات ما كان والو، قاعدين بركة مروبوسيان، يعرفوا غير يقبضوا وسي صارت له، يعطيوهم مشروع يقول لهم هاي طون دراهم اخدموا. شوف ال barreaudage راح تشوف هذا، شوف danger، شوف هذا، شوف. C'est grave، شوف مكسر، شوف شوف شوف، وش هذا؟ حديد هذه، شوف. وش هذا؟ هذا وش؟ او يقتل واحد هذا. وكيفاه الحل دركا؟ الدنيا هاي هامله خلاص. هامله هامله هامله. قادر واحد يعدي. normalement هي aussi l'éclairage public. هذوك تخاف تطلع من هنا تدخل فيك piquet normal، شوف تدخل في ال piquet برجلك لهنا، ça dépend. كيف او الوسخ مهم لينا. حديد هذا danger danger. normalement شنينا كيما هذه واش يديروا لها خويا العزيز؟ يديروا لها بلي éclairage هكا اخضر اصفر، يستيكيوها، ينظفوها، يخليوها شغل تحفه، يديروا سيجر ملاح هكا، يخدموها تعود طاطيري ربي يبارك، اللي يكثروا l'éclairage public، فهمتي كيفاه؟ Presque هذا ستاد، هذا stade، petit stade صغير. مقفولة. مقفوله، مقفول. شوف الحفر هنا، شوف. راني نشوف. كان والو. شوف ال regard الاخرى، روح شوف. هذوما اللي حاكمين les regards هنا، واش خدمتهم هذوما؟ دقيقة برك. شوف هذه regard، شوف. خدمة البلدية zéro، شوف. شوف حديد هذا، شوف. واش راح تهضر؟ واش راح تخلي يا خويا العزيز؟ واش راح تحيد؟ ادي ونص بركة هنا تاع pont blanc، هادو ما حبيناش نديبلاسي ونروحوا بعيد ونشوفوا، parce que كنت تشوف البعيد هكا تتشوكا، c'était pas t'imagines. هذا كاين واد هذا. هذا واد حاشا خويا. تاع مهل واد هذا. هذا واد كيما نقول حنا تاع الفضاء، هذا هو اللي هضرت لك عليه اللي رايح طولك. شفتي الطريق هذه complète تاع les Allemands، هذا اللي صار في les Allemands. ها هذا الطريق هذه complète تاع وين ال pont تاع les Allemands، مكسرة في حاله، شو الحفر هذه هي اللي نهضر لك عليها. روح صوروها، روح شوف شوف لهنا. Normalement هذا الواد هذا واش يديروا له؟ يديروا له هنا على السلامة البيكيات. قادر واحد يعدي يطيح بك، شوف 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 منه. يا شوف يا ولدي، شوف او شوف لهنا. هاو passage piéton، شوف شوف. شوف منا يعودوا مونسيان منا. يعودوا مونسيان، يعدي واحد قادر يقيسوه. يقدر شوف لهنا. هما الطريق اللي هضرت لك عليها. شوف اخويا زين، شوف شوف الاف من الطريق كيما مكسرة ومحفره، الاف. الاف، شتي الاف. شوف الواد و danger passage piéton هذا، شوف شوف. با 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 barreaudage خدمة البلدية دي les barreaudages، normalement يديروا له les barreaudages ما كانش باه سلامه المواطن، on sait jamais، ما كانش كيفنا حتى لا قدر الله accident ال barreaudage يحكم، ما تخرجش الطوموبيل دير grave خلاص ليها، فهمتي؟ خلاها ربي برك. شوف تعدي لهنا كاينه نص متر. هاك. باش تبني سور في زغوانه، ابني سور لهنا، هذا هو السور. اخي حاب يبني سور في زغوانه وحيط، ها هو الحيط. Normalement ال maire normalement تحل عينيك لهنا، تخدم الجدار اللي حبيت تخدمه انت في زغوان. دخلتي على القبوره تاع الناس. شوف شوف، هاي الجدار normalement اللي تخدمه لهنا، تحل راسك bien. ها شوف الزيكو اللي معدي لهنا، تعمل جدار وهنا نوافقوا لك هنا ونباركوا لك على الخدمة تاعك. رايح الجبانه. وهنا ينظفوها normalement، خدمة البلدية ينظفوها، ينحيو الوسخ هذا، الحشيش هذا، فهمتي كيف ما يستيكيوها، يديروا اللي هي l'éclairage public اللي هي هكا complètement، فهمتي، باه تعود تبان الدنيا، تعود منوره، ربي يبارك. يطايو السيجر هذوما، فهمتي، يستيكيو السيجر، يصبغوهم من هنا تاع الطرق، ها تاع الطريق كاملة من هنا يطاويوهم، يستيكيوهم، فهمتي كيفاش؟ كيما النخله، شا خدمة البلديه، شو النخله؟ ميته. إيه، لاتت، c'est bon، حرام والله حرام، مش كيما عيب، شو خدمة ما كان والو ما. كيما هذه. هذه c'est grave، هذه c'est grave، هذه خطره واحدة زلق لهيها، زلق في الزيت، الزيت تاع السيميات اللي غالب، زلق في الزيت، جابها جا هنا الروضه، حصلت هنا الواحد تاع الواحد خرج لهيه، carénage واحد خرج لهيه. خرج لهيه ها. سي جات الحمايه. شوف الحديد. شو c'est grave، c'est grave. اخويا انا الوالي الجديد نعاونوك اخويا، احنا بندم الفيديوهات مع المواطنين اخويا، يوصلوك ال message، ما نسبوا حتى واحد. احنا ماذا بينا نوضحوا الامور للبلاد، من احنا ما احنا ماذا بينا كيما نقولوا احنا البلاد تخدم برك. يعطيك الصحه، ما نقيسوا حتى واحد هنا. وكل والي يتهلا في الولاية برك. يعطيك الصحه. شوف لهنا، شوف. كيما تزاير، كيما عنابه، كيما وهران، هاي عنابه، هاي وهران، ربي يبارك، تحفة ولات bien. بولادها اخويا. ولات bien. هاك مديتي لي نص ساعة من وقتك ولا ربع ساعه، ربي يجازيك اخويا. احنا ماذا شوف الحفر، شو الطريق، شو الطريق. تسكن هاي في بوبلو انت؟ شوف الحفر هنا شحال من pneu يعدي عليه كل يوم، شوف. C'est grave اخويا العزيز. او انا moto بركه، moto دوره ونبدل pneu، نكذب على خويا؟ يدير لي hernie، تنفخ لي من وهم الحفر، من الحجر، من كلش. او قلت لكم كي غير عملوا. شوف خدمة البلدية دي ادي، واش قلت لك؟ شفتي تاع اللي كرسوا هذوك، كل واحد ويعطيوه حاشاك بيدون تاع واحد وينظفوا، دي خدمتهم، ينظفوا كيما كيهزوا، ما يخليوش كيما الوسخ والشمه. لا غالب، هذا هو مجتمع تاع الجزائر. الشعب. كاريات ماني nettoyer مانا بيدي، نجيب les sacs poubelle ون nettoyer مانا. ودي خدمة كيما نقولوا حنا البلديه، ما عندناش حتى poubelle تاع زبله حاشاك نطيشوا هنا، يديروا لنا poubelle ات بينان. جردوا وقداه واحد المام يعدي يفزدوهم. واش راح دير البلدية normalement؟ يا خويا عطينا صوتنا. يا خويا، الصوت يوصل normalement. ان شاء الله يا ربي. احنا شوف، احنا ما نلحقوا حتى واحد، ولكن اللي عنده دور في البلاد هذه يخدم، لازم يخدم. وسما احنا كيما نقولوا احنا يتهلا فينا برك الوالي هذا ويشوف لنا حكاية هذه سكن هذه، وحكاية تسمى احنا كيما يقول لك بني الهش، بني فوضوية. يا خويا ان شاء الله كل واحد يدي حقه، احنا ماذا بينا كل نسكنوا، كلنا عنده لاباس وبلاد واسعة الله يبارك. راني فاهمك. المهم شوف، هذه راهي من الاولويات. هذه c'est grave خلاه، هذه ما تهضرش عليها، هذه حاجة شغل نقولوا احنا nouvelle. كثر خيرك خويا، كثر خيرك.